السلام عليكم. الناس اللي عندها كحة وفيها بلغم، وخاصة في الفترة هذه اللي نمر بها واللي تكتر فيها الفيروسات. شرب الكحة هذا اسمه أسبوكتون، طبعا الشرب هذا ألماني، والتركيبة متاعه عبارة عليه زعتر، يعني حاجة طبيعية. نستخدمه فيه في إنه مهدي للكحة وطارد للبلغم، وكذلك يخفف من الاحتقان والتهاب الحلق. يعني يعالج لك اتنين في واحد، يهدي الكحة ويطرد البلغم، وكذلك لو كان في احتقان يخفف من الاحتقان ومن التهابات الحلق. طريقة استخدامه بالنسبة للكبار 10 ملي 3 مرات في اليوم لمدة 5 أيام. الصيادلة اللي عندهم رغبة في إنهم يتدربوا وبشكل مجاني، درت قناة في اليوتيوب باسم الصيدلي أحمد المبروك، حتلقوا الرابط متاعها موجود في الفيديو، تقدروا تخشوا على القناة وتتابعوها، وحنزل فيها شروحات طبية حتى هي إن شاء الله، وحندير فيها كورس مجاني. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.